وسهلا بكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من الفيديو ديال فرض علوم الحياة والأرض. قبل ما نبداو الفيديو بغيتكم تبارطاجيو الفيديو اللي قبل وجميع الفيديوهات اللي كاينين في القناة، وايضا ما تنساوش كيف العادة لايك سبسكرايب كومنت باش تعم الفائدة، وايضا تشجعونا على المزيد من الفيديوهات، وشكرا على دعمكم الذي قل في الأيام الأخيرة. فوالا دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا اول باراغراف غادي نبداو بها هي الباراغراف ديال لو دياغرام امبرو تيرميك. فوالا دونك هنا كتشوفوا معايا عندي واحد لو دياغرام، عندي في هاد لو كوتي لا تمبيراتور، عندي هنا لي بريسيبيتاسيون. تقدروا تقلبوهم، يعني تقدروا هنا ديروا لا تمبيراتور وهنا لي بريسيبيتاسيون، معليش، ولكن ا كونديسيون ما تنساوش واحد الحاجه، هي ان عندكم هنايا واحد لا كونديسيون مهمه اللي هي بي ايتيغال دو تي. يعني الا مشيت بالسلم مثلا، مشيت في تي ب5، في بريسيبيتاسيون غنمشي ب10، يعني 2 تي ايتيغال بي. داكوغ، الا مشيت في لي بريسيبيتاسيون ب5 كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، انا هنا طلعت ب5، شوفوا هنا بشحال طلعت ب10. توجور 5 فوا 2 ايتيغال بي. ولكن تو دابور نشرح لكم بعدا هذا لو دياغرام. دونك بالنسبه لهذا لو دياغرام، عندي هنا لا تمبيراتور. دونك كما كتشوفوا معايا هنا طلعت ب5 وهنا ب10، حنا نشوفوا علاش ابارتيغ دو طابلو. بالنسبه للسلم ما كاينش سلم واحد، راه على حساب لو كان اللي تحت عندكم في التمرين. انا نوريكم كيفاش تحددوا السلم. وهنا في هاد لاكس هذا كنمثلوا فيه لي موا مزيان. نمشيو بعدا دابا للجدول ونشوفوا علاش اختارينا السلم ديال 5 10. دونك هنا في الجدول غنمشي لا تمبيراتور هي الاولى، غنمشي نقلب على اصغر فالور. داكوغ، كنمشي نقلب على اصغر فالور. شنو هي اصغر فالور عندي هنايا؟ فوالا دونك اصغر فالور عندي هي 1.2. داكوغ، عندي 3.1، عندي 1.2 وعندي 2. دونك اصغر فالور هي 1.2، واكبر فالور كما كتشوفوا معايا هي شنو هي؟ 32. داكوغ، دونك هذه راها 3. دونك هنا عندي 32 كاكبر فالور. اوكي، نمشي نشوف لي بريسيبيتاسيون. دونك لي بريسيبيتاسيون شنو هي اصغر فالور عندي؟ هي فوالا هي 2، واكبر فالور عندي هي 80. الوغ افوتر افي شنو هو السلم اللي نقدر نمشي به؟ الا مشي، وما نساوش واحد الحاجه، كي يقول لي مشيو بواحد، الا مشيتي بواحد شحال غتجيك من تدريجه؟ دونك سي بزاف. علاش؟ لان الا مشيتي بواحد في لا تمبيراتور، في لي بريسيبيتاسيون غتمشي بجوج، غيجيوك بزاف ديال التدريجات. وهو من الاحسن انكم ما ديباسيوش 8 ديال التدريجات، ولا لقيتي ما تنقص راه سي ميو. علاش؟ لان الا بقيتي ما حدك غادي كطول وما حدك غادي كتزيد في التدريجات، و سي با زعما ماشي شي حاجه اللي مزيانه، وفي الاخر غتلقى راسك كطول في داكشي. داكوغ، دونك من الاحسن نمشي بسلم اللي هو كونفونابل. دونك السلم اللي كونفونابل على حساب لي دوني اللي عندي هنايا سي نمشي انني نمشي ب5. دونك في لا تمبيراتور مشيت ب5، شنو قلنا حنا في لا كونديسيون؟ ان بي ايتيغال دو تي. دونك هاد 5 كنضربها في 2 كتعطيني بي. دونك 5 في 2 سي 10، دونك 10 ايغال بي. دونك هنا مشيت ب 10. لا ميم شوز الا الا خفتي تدوخ، دونك مثلا هنا مشيتي بجدول الضرب 5، هنا غتمشي بجدول الضرب 10. اوكي، سينو خفتي تدوخ بقى ديما هذا اللي هنا ضربو. فوالا دونك دابا غادي ندوزو بالنسبه لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي دوني اللي عندي في لو طابلو. دونك تو دابور اما نبدا بلا تمبيراتور ولا نبدا بلي بريسيبيتاسيون. غير نرد البال، الا كنت كنمثل في لا تمبيراتور نسى بلي راه عندي هاد لاكس هذا ديال لي بريسيبيتاسيون، والعكس صحيح. داكوغ مزيان، دونك هادو هادشي. Alors نبداو بلي بريسيبيتاسيون سي ميو. دونك الا بدينا بلي بريسيبيتاسيون غنمشي لاكس ديال لي بريسيبيتاسيون. دونك هذا اللي عندي هنايا ديال لا تمبيراتور نحاول انني ننساه. دونك غادي ندرقوا عليكم باش ما يتلفكمش. داكوغ، فوالا دونك انا ندير راسي خدام غير في واحد باش ما نتلفش بالاخر. دونك لي بريسيبيتاسيون عندي اول شهر جونفي عندي فيه 24. دونك 24 الا قلبت عليها عندي هنايا 30. دونك ما بين 20 و 30 شحال غتكون؟ 25. دونك 20 25 30. تري بيان، دونك 25 هنا، دونك 24 غتكون قلل منا. دونك انا لو بوين كنديرو هنايا بحال هكا، ها هو ديجا كاين لو بوين. داكوغ، اوكي. فيفري عندي 18. ننسى حتى هاد لو طابلو ديال لي بريسيبيتاسيون ديال لا تمبيراتور بلوتو نديرو ما كاينش.
دونك عندي فيفري عندي فيه 18، دونك عندي هنايا 20 ياك، عندي هنا 15، يعني ما بين 20 و10 عندي 15، دونك 18 تقريبا غتكون هنايا. فوالا 18 غتكون بحال هكا. فوالا دونك هادي ديال فيفري. نمشيو لمارس. دونك مارس عندي فيه 29، دونك عندي هنايا 30، عندي هنا 25، دونك 29 غتكون قل شويه من 30 مارس. وكنمشي الى حتى خفتوا انكم تلفوا، حاولوا تستعملوا المسطره بيان سور. دونك المسطره ما غاديش تلفوا بها نهائيا. فوالا دونك ما تنساوش انكم تستعملوا مثلا لا ريغل. مزيان. دونك عندي هنايا عاوتاني افريل عندي 38، نرد البال مع الشهور لانهم كيتلفوا. دونك عندي 38 غنمشي 38 غتكون عندي هنايا. عندي سميتو اش كيقولوا له كاع ماي. دونك ماي عندي فيه 10، دونك غنمشي هنا ل10 ونقادها مع ماي وغادي ندير الاسقاط وغتجيني النقطه هنا. دونك جونفي بلوتو جوان، دونك عندي فيه 11، دونك غتكون فوق من 10 بشويه. فوالا تكون لو بوين عندي هنايا. جويي عندي فيه جوج، دونك جويي غنمشي نقلب على جويي، ها هو عندي فيه جوج، دونك جوج غالبا غتكون واحد سي 0 1 2. دونك فوالا غادي ندير الاسقاط غتجيني لو بوين هنايا، وكنكمل انسي دو سويت مع لي موا كاملين. دونك عندي سميتو اوت باردون، دونك اوت. دونك عندي في اوت 6، دونك غنمشي نقلب عاوتاني على 6، عندي 5 غتكون هنا، دونك 6 غتكون فوق منها بشويه وغادي ندير هنايا. اس بلوتو سبتمبر عندي 8، دونك سبتمبر غنطلع ب 8. اكتوبر عندي فيه 60، دونك ها اكتوبر هنا كنت نسيت لو مو داكشي علاش. دونك اكتوبر غادي يطلع عندي هنايا. وعاد عندي اخيرا نوفمبر اند ديسمبر. دونك بحال هكا كنحاولوا اننا نديروا لا ريبريزونطاسيون ديالنا. فوالا دونك من بعد ما كتساليو لا ريبريزونطاسيون ديال لي بريسيبيتاسيون، ف vous devez relier entre هاد لي بوين لي صيبتو. دونك كنغوليو بينهم مثلا بالازرق ولا بشي حاجه. غالبا لو بروف غيكون كيقول لكم انكم تربطوا بينهم بالزرق. دونك فوالا بهاد الطريقه. ملي تكونوا كتربطوا ما بين لي بوين ما تربطوش بالمسطره، لانه الا ربطوا بالمسطره فالاستاذ غيضرب لكم على كلشي. دابا غادي ندوزو بالنسبه لا تمبيراتور. دونك لا تمبيراتور عندي هنايا باش يبان لكم احسن ولا باش يبان لكم مزيان. دونك عندي هنا بدلت واحد لا فالور ب 10. بون دونك هنا عندي لا تمبيراتور عندي اما بدا بجونفي اما بدا بديسمبر. غير هو الا بديت بجونفي نعرف راسي راني كنمثل على حساب لا تمبيراتور. باغ اكزومبل عندي هنايا مثلا جوج، دونك جوج عندي بحال هكا، ناخذ جوج من هنا ماشي من هنا. داكوغ دونك ناخذ جوج من هنا. سينو الا ما بغيتش نتلف نحاول نبدا من ديسمبر. هاو نبدا من ديسمبر ونطلع بحال هكا. هو نبقى عارف راسي راني بادي من ديسمبر. دونك نبداو باول بوين اللي هو 3. دونك غادي نجي هنا غادي نحط 3 غتكون عندي هنا 5. دونك 1 2 3 4 5. دونك نتوما فابي مليمتري غادي يكون عندكم داكشي يعني مضبوط. ابري عندي نوفمبر عندي فيه 4، دونك غادي تطلع شويه على 3. عندي اكتوبر عندي فيه 1.2. سبتمبر عندي 32، دونك غادي نقلب هنا على 32، عندي هنا 35، دونك 32 غالبا غتكون هنايا. دونك وكنبقى غادي مع لي بوين كاملين. دونك فوالا بقى غادي بشكل عمودي حتى الا كما قلت لكم قبل بالنسبه لي بريسيبيتاسيون سي لا ميم شوز بالنسبه لا تمبيراتور. الا تلفت نستعمل المسطره. داكوغ الوغ نكملو. دونك جويي عندي فيه 15.2، دونك فوالا 15.2 عندي هنا 15، دونك سي بريسك 15.2. جوان عندي فيه 20، دونك غنمشي نقلب على 20 ندير لها الاسقاط مع جوان. عاوتاني ماي عندي فيه 30، دونك غنمشي نقلب عاود على 30 وغندير لها الاسقاط مع ماي. فوالا عندي عاوتاني افريل فيه 4.2، دونك نمشي نقلب على 4.2 غتكون عندي تقريبا هنايا ونمشي ندير الاسقاط مع افريل. وكنبقى غادي مع لي بوين كاملين. ولا ميم شوز فاش كنسالي فراه كنغوليي ما بين هادوك لي بوين. دونك انا هنا بالنسبه للدياغرام اللي رسمت لكم هنا بلوتو بالنسبه لي دوني اللي عندي هنايا
ما غاديش يجيني داكشي كوم يلفو، ولكن غادي نوريكم ان دياغرام اللي رسمنا في لا كلاس، بلوتو اللي رسمته في لا كلاس، وغادي نوريكم فيه لا بيريود دو سيشريس و لا بيريود humide. وي لا بيريود humide. دونك فوالا حنا نشوفهم دابا. دونك هنا من بعد ما درنا اولا بلوتو ربطنا ما بين لي بوين ديال لي بريسيبيتاسيون هما اللي ممثلين بنقاط متقطعه، راهما ديجا عندكم في لي بريسيبيتاسيون حداها. دونك من بعد ما مثلنا لي بريسيبيتاسيون ومن بعد ما مثلنا لا تمبيراتور بواحد الخط اللي هو احمر، تلقاو لينا في واحد لي دو بوين كيف ما كتشوفوا معايا. دونك لو بوين الاول جانا في جوان ولو بوين الثاني جانا في سبتمبر. دونك هذيك لا بيريود اللي كيتلاقاو فيها لا تمبيراتور مع لي بريسيبيتاسيون كتعطينا واحد لا بيريود ديك اللي ملونه بالخضر. دونك هذيك لا بيريود كتسمى لا بيريود دو سيشريس. يعني كنقولوا لا بيريود الحاره بزاف، داكوغ، او الجافه. دونك لا بيريود دو سيشريس. هادوك اللي في جناب اللي درت لكم دابا عليهم السهم، هذه كتسمى بيريود humide. يعني كتكون عندنا تماك البريسيبيتاسيون اكثر من لا تمبيراتور. يعني داك ماشي السهم، بلوتو داك الخط ديال البريسيبيتاسيون مرتفع على الخط ديال لا تمبيراتور. الوغ فوالا هذا هو الشيء الاساسي بالنسبه لو دياغرام امبروثيرميك. وحاجه اخرى من مور توجور لا كيسيون اللي كتجي من مور يعني تراسي لو دياغرام امبروثيرميك ديال واحد لا ستاسيون، تيقولوا لك ديتيرميني لا بيريود دو سيشريس. دونك بالنسبه لا بيريود دو سيشريس اما كتقول لهم مثلا بحال في لو كا ديالنا هنا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة، عندنا 4 موا، إما كتقول لهم لا بيريود دو سيشريس لي أو بيان دور 4 موا، ولا كتحدد لهم لي موا اللي عندك. دونك هي جوان جويي août et septembre. دونك هذا هو لا ريبونس ديال لا كيسيون. كل حاله وشنو كيجي فيها، كاين دي فوا كتلقى غير 3 موا، كاين 2 موا، كاين 4 موا، كاين 6 موا، على حساب لا ستاسيون اللي هما عاطينك تدرسها. دابا غادي ندوزو لو دياغرام الثاني اللي هو لو دياغرام بيوكليماتيك دومبرجي. دونك لو دياغرام بيوكليماتيك دومبرجي شنو الهدف منه؟ دونك لوبجيكتيف منه هو انه كيحدد لينا هذيك لا ستاسيون في اش من ايطاج كاينه وفي اش من ايفر. داكوغ. دونك هذا هو الهدف من هذا لو دياغرام. ولكن باش هاهي لا فوتو نخليها لكم هنايا في بلاصه. دونك بالنسبه لهذا لو دياغرام بيوكليماتيك باش نحددوا هذا الشيء اللي يلاه ذكرت لكم، غادي نحتاجوا لو كوسيون بلوفيو تيرميك. دونك لو كوسيون بلوفيو تيرميك هذا كيتحسب. فوالا الوغ هذه هي لا ريغل ديالو. دونك عندنا Q égale 1000 ولا 10 à la puissance 3 fois PA. دونك شنو هي PA؟ ce sont les précipitations annuelles، يعني التساقطات السنويه وكتكون بالمليمتر. كيفاش كنحسبوا لي بريسيبيتاسيون annuelles؟ كناخذوا هاد لي بريسيبيتاسيون اللي كيكونوا عندنا في لو طابلو كنديروا لهم لا سوم. يعني مثلا عندي هنا 24 زائد 18 زائد 29 زائد 38 حتى ل 80، وكنديروا لهم لا سوم، ما كنديروا لا قسمه لا حتى شي حاجه. دونك هادو بالنسبه لي بريسيبيتاسيون انويل كيكونوا عندنا بالمليمتر. بالنسبه وعندنا عاوتاني سور grand M plus petit m sur 2 facteur de grand M moins petit m. Donc شنو هي grand M؟ Alors, grand M, c'est la température maximale du mois le plus chaud en calva. يعني كنشوفوا كيكونوا هما عاطينها لكم في لي دوني. انا نوريكم شي جدول هنايا. دونك كتكون عندكم هذيك ام كبيره كتشوفوا اسخن شهر، يعني لو موا لو بلو شو. غير واحد لا ريمارك، دونك هما كيعطيوها لكم بالسيلسيوس، ولكن هما كيطلبوها منكم في لا ريغل خاصكم تحسبوها بالكالفا. و تي بالكالفا، يعني ملي كتكون عندكم واحد لا فالور بالكالفا باش تحولوها بلوتو ملي كتكون عندكم واحد التمبيراتور بالسيلسيوس باش تحولوها لكالفا كتزيدوا 273. داكوغ. دونك تي كالفا كتساوي تي بالسيلسيوس بمعنى لا فالور اون سيلسيوس ابري بلس 273. داكوغ. وفوالا هادي سي لا ميم شوز بالنسبه لام صغيره، سي لا تمبيراتور مينيمال دو موا لو بلو فروا اون كالفا. دونك كديروا نفس الحاجه، كتشوفوا الشهر اللي ابرد شهر، دونك كتكون عندكم بحال هكا بالسيلسيوس، وانتم كتزيدوا عليها 273 باش تحولوها للكالفا وصافي، وكتعوضوا
لي فالور في البلايص ديالهم وكتعطيكم كو. داكوغ. دونك هنا عطيتكم واحد ليكزامبل ديال الكونفرسيون من السيلسيوس للكالفان. سي ان بتي اكزامبل. دونك هنا مثلا عطاونا اون ام صغيره يعني لا تمبيراتور مينيمال du mois le plus froid en Celsius. انا عطيتها لكم بالسيلسيوس وطلبت منكم تحولوها للكالفا. دونك كناخذوا هاد 5 هاد لا فالور كنزيدوا عليها 273 كتعطينا ام ايغال 278 كالفا. داكوغ. دونك هكا كنديروا لا كونفرسيون. دونك هنا عندي لو diagramme bioclimatique ou bien le diagramme d'Amberger. خديتكم des données m est égal à 5 Celsius et q égale à 30. دونك هادشي نتوما ديجا غتخرجوه من لو طابلو. مي بون الوغ تو دابور غنمشي نمثل m بوحديتها و q بوحديتها. m راه هي كتشوفوها بالسيليسيوس دونك سي با لا بين نحولها للكالفا. من بعد كنمشي كنقلب على 5 في هذاك لاكس ديال ام بسيليسيوس. داكوغ. ومن بعد كندير واحد الخط اللي كيكون عمودي او اللي كنسميوه الاسقاط. داكوغ. دونك فوالا كندير واحد الخط عمودي بحال هكا. من بعد كنمشي نقلب على كيو. دونك كيو راه هي كنمشي نقلب على 30. دونك 30 هي هذيك. ابري كندير لها الاسقاط وغيتلاقاو لي في واحد لو بوين باش نعرف اش من ايطاج فيه هاد لا ستاسيون. كما كتشوفوا لو بوين جا في ايطاج اريد و في ايفير دو. دونك هنا شنو كنكتبوا ليهم؟ دونك اللي كنكتبوا ليهم كنكتبوا مثلا لا ستاسيون اكس ما عرفتش اما تكون غابه اما ميدلت اما على حساب لا ستاسيون اللي هما عاطينكم. دونك مثلا لا ستاسيون ميدلت se situe dans l'étage aride à hiver doux. داكوغ. دونك بحال هكا كنجاوبوا على لا كيسيون ديال ليتاج بيوكليماتيك بلوتو لو دياغرام بيوكليماتيك. فوالا هنا وصلنا لنهاية الجزء الثاني من فرض علوم الحياة والأرض. بقات فقط وحدة ديال ليكوكليماتوغرام لأنه إلا زدتها غيجي الفيديو طويل بزاف. الوغ غادي نزيدها لكم ان شاء الله في جزء اخر فقط هذاك الجزء ديال ليكوكليماتوغرام. ما تنساوش تقولوا لي واش وصلتوا لي غولاسيون تروفيك ولا مازال يعني واش عندكم في الفرض ولا لا. نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش بارطاجي ولايك سبسكرايب عند كومنت. والسلام عليكم.